Careful careful عنده. 100 100 100. Dead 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 dead. يلا اطلع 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 اطلع. انا بدي help شباب، help help، شيلوه شيلوه. شباب انا one shot، انا 10 HP. 70 سكن دروك 70. طلعت واحد منهم. U 90 U 90 U 90 U 90، هذا U 90. خليه يجي. ورا ورا ورا. لا فكرته فكرته صاحبي. عينت عليه headshot 200. ما ضروري لعنده حرام شلون. Nice. لا من سائم. والله ترى مو كثير. اليوم جورج قلت له الله يلعن وجهك، قال لنا هم النساء. ماله هذا؟ ما احس مسمى كمل. اخذ جدار. اخذ جدار حزين. انا اثنين عندي box، حطيتهم اثنين box. والله ما بيعرفوا يلعبوا والله. لا ما اعرف. عرفوا يلعبوا. لعبة مسمى 93. كم شباب؟ 96 96. لا 100 100 100 100 100. واحد knock. 100 100 knock knock. 100 100. والله ترك بلعت 100. نفس الشخص. انا حكيت بلعت 100، جاب حكى بلعت 100، جاب حكى بلعت 100. والله بلعت 100. 300 اعطينا ما مات، سبحان الله. انا ليش؟ لاني بعد غشاشين. ما انا والله قاعد الشباب. لا تعيط زيادة لانه عشان ما يسمع، عشان ما يجي. 100 100 100. طيب ما هدي. كيف كيف كيف. Back up back up. بطل على هذا. 66. يم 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 يم. 140. واحد knock done. Let's go. شلون صوت هذا؟ كمان انا شباب بس درعم، هذول منو بس درعم. شباب ضل 45 minutes الا ذاك. بالله؟ تقريبا yep. لا. شو طابخين اليوم بلا؟ شو دوري؟ معلومة. انا عامل منسف منسف. 80. والله انا مع عمي فطاير، جابوا لنا شاورما من عند ابو ركان. ادخل عليه، ادخل ادخل. راح بلا GG. Knock knock knock. 150. Let's go. تعال تعال تعال. يلا جاي. لا تقرا قرآن؟ ها؟ تقرا؟ صار قري، انا كل يوم عم بقرا جزء. قد ايه وصلت؟ كنت انا كنت مبلش من الاخير. انا خلص صرت نساء، بقي لي تقريبا صف 3 4 صفحات. يعني انت كم جزء مخلص؟ ما بعرف. باي جزء انت؟ والله كله. ها؟ خلصت البقرة؟ 120 yep yep، وآل عمران وسورة النساء. One knock knock. تعال تعال تعال، انا مشيت انا مشيت هذا. One shot one shot ذاك one shot. 100 100. 30 30. لا ذبحني. هذا ما بس ال soccer skin اللي معري الروك هذا اللعيب. بس ايه الروك، الروك هذا هو اللعيب. بس انا ساعدت beast، ساعدت beast. 100 100 100 100 100. بسرعة بسرعة روحوا. فنشني يا الله روحوا. شباب 1 v 3. بلاته 100. Knock. Nice. شو دخلنا؟ لاعبين هذا الشباب. اول مرة، اول مرة بنفوز. عقول عقول لي ما طلعوا. لا طلعوا خلاص. عقول لي ما دخلوا game chat، عرفانين حالهم. Leave crate leave. كلنا ناس قد المستوى. انا شباب بس. Go heavy, go with it, make me smile. Go. جيبك. عم تحضر رامز مجنون رسمي؟ يا اه يا اميتو. خلاص سكو يا دقزس ماله. هشوف item shop. يا رب ال pickaxe اللي بدي اياها، يا الله يا الله. شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ بعت لي الصورة على ال Discord ال pickaxe اللي بدك اياها يا مش حال. لك لونه، لك الخشب المضرب، الخشب القصير. نروح، pickaxe ايه. ايه طب ما تحت. بروح انا شو اسمه اول ما شو اسمه هذا save the world اجى. القرآن. شو تسوي؟ اه save the world، save the world اجى. يلا. انا كمان رايح اجيب كعك من V-Bucks. من ترور. يلا ثواني بروح save the world وبجيكم. وانا كمان. عشان انت V-Bucks. بيجي يعطونا 200 1 second. It all started when my mom met my dad, and they fell in love, and they had me. Hi, I'm Ryan, and my life, it's kinda crazy. It all started when my mom... I found out the world's longest fruit by the foot was only 300 feet, so in my last video I tried to beat it, and I got up to 297 feet. But then I found out that Fruit by the Foot was watching me, so now I'm taking this seriously. After 9.5 hours of work and Lord knows how many candy wrappers, I am proud to say that my Fruit by the Foot is up to 576 feet long. I found out the world. Next. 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 Come to the back there, stream بامبرك. ما هدا بعت لي. ها. مهدي باللوبي مع ناس، ثواني راح ادخل عليه. بعته لبلال. بعت له. Next. Daddy? What? Next. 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 Actually, I wanted to marry her. I went to her house beside the Yo, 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 yo! Yo, the test results just came in. I'm positive. Ugh! I'm 0.9% Arab! Yalla, shabab! اسمع اخي، I wanted to marry her. I went to her house beside the Yo, yo, yo! خلص يابا خلص. جيب لنا عالم يابا. Open up that door. I push that pussy nigga to the floor. Throw everything to the door. The police waiting outside. That little devil. Open up. Here are some Ramadan life hacks. Let's get it! Drinking a cup of coconut water during suhoor will make you less thirsty throughout the day. I recommend taking a nap because sleep is a form of prayer during عم Ramadan. نلعب ضد The best time نلعب to lose ضد the عالم most على amount of weight ال Discord. is right before suhoor نجيب or right random before people tarawih. ونعمل Here are some لهم Ramadan pro 1v1 ضد لعيبة صح. فالجميل بشيل اثنين. لا بتصير 4. نلعب realistic 4v4 realistic. هذا لك realistic map حظ والله حظ. والله مو حظ، هي بال game اذا يعني enter squad بال game. اسمع ولا بوك شويات. نلعب realistic. لا بابا عن جد خلاص box fight احسن لانها بشيل يعني والله realistic حلوة. نسوي هات realistic، سوي realistic، خلينا نغير يا اخي. ايه يلا game، بس ما في squad realistic. شو شكلها هاي؟ هيك فجأة بترسبن بال zone، بيكون معك fishes و bandage، فجأة بترسبن محل ما مثل ما لعبنا ذاك النهار انا. إيه. بس هاي squad بتكون احلى، squad بتكون احلى. هيك communicate و loot، اعطيني fish، اعطيني minis، oh shit، لك. لا. طب يلا. انا داش. شو اسمه الغناي؟ يا زلمة انت روح يا زلمة. You have a phone in that back pocket? Cause that ass is calling me. Do you have socks on your feet? Cause that was gay as shit. You can't spell menu without me and you, so what's up then? Are you my dad? Because all I see is daddy all over you. I'm still a virgin. Can I get a stupid motherfucker bitch bacon and cheese? Yes, you pass. Hey, there's something wrong with my phone. It doesn't have your number in it. Help me fix it. Motherfucker, I don't have no service, but add me on Kick, X11. Was blinded by your beauty. I'm going to need your name and phone number for insurance purposes. I'm ugly. Izzy gang, let's get to 50K. Go hit that follow right there. Read them one by one. No, dude. يلا جمعكم. Someone else. نستنى عالم. I don't want to tell you how to play the game, but you gotta check all corners before you rush in without your team, man. Bro, what are you talking about? I literally got sniped from 150 meters away. What do you mean check a corner? Whoa, I don't know why you're getting so defensive, man. I said I wasn't gonna tell you how to play the game. I was just telling you to check the corner. Don't you think you're contradicting yourself when you tell me that you're not gonna tell me how to play the game, but that you're telling me to check the corner? Telling you to check something isn't telling you how to play the game, man. And if anything, I just want to see you not get shit on, man. I'm trying to watch quality gameplay. Well, I'll tell you what. You go live on Twitch, and then I'll come into your stream and tell you where you need to improve. Oh no, I'm bad at this game, man. I won't broadcast my gameplay ever. If you're bad at the game, how are you gonna tell? يلا يا زماكو. اسمع الغناي. هذا معتاد يقول انه rematch، بس شو اسمه realistic لعاب. شو في؟ مورتال؟ مورتال عم يقول انه rematch بس realistic. طيب يلا جيبه. إيه، نبلع مرة ثانية. هذا جيب. I'm built like Gumby, so to think I can knock his ass over. والله نبلع مرة ثانية. بعت له عادي. ممكن نجلدهم بال realistic. شو هذا؟ شو هذا؟ ايه yes بدي عصير لاني عطشان. بعت لهم. طيب معي او بعت لهم. بعت لهم. اخ ظهري. Join مورتال. ابو الفيش شغالة. لازم يروح انت يا زلمة. حبيبي ادخل ادخل. حبيبي بدخل عنده برسل لكم. شباب ضل 30 دقيقة على الأذان. بلال بلال. يلا روح. عنده برسل لكم. روح. تخيل انه زكزك مال مثل بلال، تخيل انت مش هيك، تخيل. ترى عم نلعب بيد واحد كل ال game، فما خلينا نلعب ايدتين هلا وجد بيطلعوا بعدين. مو جو من مديرو. الو ما بعت لي invite. بعت لي بس ماشي. هلا بعت لي، يلا روح. You guys are good. Now you guys put up a challenge. The other niggas are ass. We beat them 10-1. Like I'm literally drifting my ass off and I'm still literally pickaxing them like nothing. Ready up. We're doing another 44. I need a new controller, yeah, bro. I really need to go. I really need to go buy a new one. Oh, realistic? Yes. Yep. I'm gonna go tomorrow and buy a new one. Fuck it. بروح اتهادد شق على واحد منكم بجي. You guys got the map? Oh wait, let me find one. I got him. Oh, we're doing that? Alright, 44? Alright. Alright. Wait for that one? Wait for that one? Alright. I got Wait, do you guys play on PS4 or PC? I'm the only one that plays PC. I play keyboard. I play keyboard and mouse, but I'm using the controller right now. Oh. You guys got into. But I have like a laptop, so. My guy, this is 1v1s. I got him too. Oh. No, this is It's a 2v2. Masha, bro. That's 2v2, right? Go Wait, team can you guys two. go team 2? Shut the fuck Go up, stop team fuck two. screaming, dumbass bitch. What? No, I'm not talking to you. Fucking sorry. Wait, we can't play. I just want to run, get out. Ah, let's go! It's very fun. What is this? Back to up, back to up. I told you it's a 1v1 map. Damn, dumbass. Yeah, I'm just making them error. مالك. Wait, is there even a 4v4 for realistic? No, it's a 1v1. Yeah. It literally says it. Mid game 1v1. I have one, I have one, I have one, I have one. I just play one. I have one, I have one. Oh, you're watching the same video I'm watching, right? No way, bro, that's crazy, Davis. Yo, did you guys hear Bruno Mars qualifying for the World Cup? Hey. Please I use got it. this instead. Oh, Yeah, do we have to change team or? Not sure. Yeah, I think. Can you guys Yeah, go my team two? server. Alright, we're team two. Craig, Gustavo, and Craig. ماله I guys got team. I mean, Mash up, mash up, bro. Good luck. أنا عندي دوت فدا. Good luck and أنا هايت هايت هايت. أنا بلو بامبو جرين ار. عندي سكارد good. تمام، خد هاي، خد هاي. فلل له مارد، فلل له مارد. أنا عندي هايت، عندي هايت. تكسر بكسر. ترى هني ال high لا تكسر. What؟ انا high. من اول مرة من الجدار، من اول مرة دخل من الجدار والله. اصلا عادي ترى. والله اقدر اكسر كلها. كسر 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 كسر. نزل نزل واحد، نزل واحد high. نزل علي yep. اثنين علي. كاك كاك كاك. ضربته. Knock. Nice nice، واحد اجى اجى. سويت block hack، سويت block hack. لا ايمي. كرمزي انزل انزل. ضربته يا اخي، وين كرمزي يا اخي؟ فوق عم اعطي الواحد. 80 nice. فش فش فش. اعطيت واحد knock، دمجت واحد قلب. يا ليل. شوف هذا الهطف. طالعين على تموت السما. ولا لا؟ تموت وبتندعس كمان. هذا 1 v 3. انا نزلت ما بعرف، انا شلت واحد انا واحد فنشته. لا 1 v 3، انا فنشت واحد. لا 1 v 2، 1 v 2. حطيت واحد knock هو انت؟ finish واحد. Okay okay. ايه حتى انا ذبحت واحد. ليزر ليزر يا اخي، استخدم ال SCAR. اتركهم متوقعينك فوق. اتركهم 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 اتركهم، لا تبني لا تبني. اتركهم، ما بعرف شو بيعملوا بوتات. اثنين ولا واحد؟ عندك 1000 ماتش. ليزر. لسه لسه اتركهم اتركهم بس يعملوا peek، بس يعملوا peek. هلق nice. كسر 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 الجدار الاول. Spray spray، هذا one shot spray. ادخل back shot، ادخل spray one shot بس. فنشو فنشو فنشو. لا لا لك وراك حبيبي. عادل wow. لك ليه عم تسمع لهم؟ ليه عم تسمع لهم انت؟ هدول بس هذا بلاد بس بيمه تفنش، هذا ما بيعرف ما بيعرف يلعب بس فنش. دائما بيبلع وبيتفنش فبقول لهم فنش. خلصي انت اللي بتبلع. واضح مين بلع ال game مالك. اشكالك اللي بتبلع. واضح. واحد عم يشتغل عندك. عم بيعملوا crank مو طبيعي هدول. وش وش وش. انا high ground شباب. عم ليزر عم ليزر عم ليزر ليزرت امه. هو knock knock. انا aimbot. Need help, I need help. جايك جايك جايك. خليك خليك عايش، خليك عايش بس، خليك عايش. انا فين فين. Knock. Let's go. Nice. شيكي عم بعت لي invite، ليك ايمر بيبعت لي invite. هلا شو لسه على وجهه. بعد شوي بيقدم. بروح فوق جبل، بروح فوق جبل. روح عم كسره من تحت. عندي ما عندي height. لا صاحبنا عم بيطلع معنا. طلعت واحد كون فوق مرة. بهرب انا. طلعت ليزر انا. ليزرت واحد انا. ما هي معي medkit بدك؟ One shot one shot one shot. Knock knock. نزل عندي يعني انا اخذ واحد اخذ واحد. دمجته؟ فوقي. Nice nice. دعسهم كلهم. دعس واحد والله، واحد واحد knock والثاني one shot عند سكريمزي. هلا one shot اثنين. بشبك بشبك. هون في واحد knock حطيته لا لا اصبر اصبر. عم ساعدوه yep عم ساعدوه هون هون. ال box ال box هذا. لا لا يا علي. Knock knock knock. يلا عادي عادي free shield. وين المهدي ذاك؟ وراك وراك. وين جاني بس؟ اصلا lag ترى شباب. اخذت الكل عادي. بس ما حسنت finish. واحد منهم وقع. لازم درعم على واحد منهم. Yep ابلع. احكي له ابلع وهو قاعد outside وعم heal بال open. شوف اذا جا من سوى رسالة ال wall كان باخذ متكن. يعني كنت راح تعيش 1 في 3. لا لا كان 1 في 4. يا اخي بالله بس knock بس knock. ورب الكعبة دخل من الجدار. بس knock بس knock. هو الهوا ما عم يلعب اصلا من الجد. ما بيزحلي. كمان بالله. بلعونا بعد ما تبلع انت. لانك على اساس team يعني. هذا one shot one shot بعرف دمجته كمان انا. وين راح؟ نزل. ما بعرف لاعب ينزلوا. one shot. عم يكسر يمكن، عم يكسر عم يكسر. يا حبيبي مو لما يجي والله. هلا بالله. اللد اللد والله مجنون من ورا. هذا لما يروح بيجي من ورا. مش فوق رب الكعبة من تحت. بضلوا يحطوا knock، بضلوا يحطوا knock. درم درم. اثنين knock اثنين knock اثنين knock حطيت. هلا بلال والله تحياتي. حبيبي انا ببلع. اوه 30 knock بالله dude تاريخ ومسح. بلال عم يفز لنا بايد وحده يا رجل. شلون هيك بلال؟ mortar عندك. انا هاي ليزرتو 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 لا one shot تضرب. انت روح انت روح. دمج YFL دمه 190. راح له ضرب كفو ضرب سكرمزي برا. nice. بلعت بلعت ما عليكم GG. كفو بلال كفو. ايد وحده ها without looking طبعا. شلت ثلاثة انا بتات. والله اصلا انا مساعد امك. ها؟ مساعد امك انت. mortar 66. انا متت انا متت متت. كفو. بس بس كفو. بحط من تحت بالله اطلع اطلع. سوي لا 13 13 دي كانت damage full damage. ارفع عنك. لا 13 شفتها بحياتي الان. انت ما لك وزن خليكم مثلي عايشين دايما. تحياتي. اثنين دخلوا علي. 2 v 2 2 v 2. لا ما في نبني من جدار ورب الكعبة. شوفوا قد هني أربعة خلاص GG ولا ولا GG بدون ولا شيء خلاص. ايه GG لون هلا gamer. لا لا بقى بلا خلاص GG. خلاص تخبى box عشان يفرجينا انه بيحسن يعيش. مشكورة بلا GG. ضيع موارد. rematch yo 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 rematch rematch. يا ما في موارد ما في موارد اعطيه. GG شيخ. بلال كفو. انا ما بعرف انا بعطينا box fight. يا حتى لا والله صعب box fight فرشونا ولا هذا. عادي عادي بنفوز معي معي squad. one shot one shot one shot 35 مايك. اسوي لك كليب مستحيل.